شو بك؟ مشي. ايه يلا. لك شو قصتك؟ يلا مشي. شو رأيك؟ لا. شو عرفك عن أي رأي عم بسألك؟ رأيي وبعرفه. بس أنا بعد ما قلت لك عن أي رأي عم بسألك. شو ما سألتني رح أقول لك لا. بهين عليك أخسر الجنسية الفرنسوية؟ ايه. على حساب شو ما قلت لك رح تقولي لا. مجرد اقتراح صغير بفيدني بدون ما يضرك. لا، وبدي اسمع انك باشرت بمعاملات الطلاق. باشرت بمعاملات الطلاق. عن جد؟ لا بس بدك تسمعي سماعتك. صحيح اللي اختشوا ماتوا. هيك ستي كانت تقول؟ ستي ما كانت تعرف تحكي مصري. قمر، هودي كلهم تيابك؟ ما بستغرب انه يفلس بيك. شو جاي تعمل هون؟ قلك مبروك. امتى الافتتاح؟ انت مش معزوم. بتمنى ما اكون معزوم، اصلا ما حدا من قرايبي او اصحابي بيقبل يلبس تياب مستعملة. تيابي كلهم signé وملبوسين مرة وحده ورح بيعهم بربع حقهم. ايه بس بضل اسمهم تياب مستعملة. فاذا ما تجيب لا قرايبينك ولا صحباتك، ما بيهمني يكونوا من زبوناتي. المعمل بعد 6 اشهر بغطي مصاريفه وبصير يحق له لبيك ب 40% تا كنت استرجعت حقي، وبعدين بيرجع له المعمل إله. هيدا من اختراعك. ليه بدي اخترع شغله مثل هيدي؟ تتريح ضميرك. ضميري مرتاح من دون ما يكلفني شيء. فلستوا لبابا وضميرك مرتاح؟ بيك مفلس من 2 سنين، أنا كنت عم ساعده تيوقف على إجريه. مشان هيك ملقوح بالمستشفى مش قادر يوقف على إجريه. ليش مصرة إنه أنا السبب؟ لأنك كنت معه لحظة اللي وقع وكان عم يصرخ عليك. كان مبسوط لأنه قدمت له عرض بيناسبه وبيناسبني. بيناسبه إنك تستولي على المعمل والفيلا. حسبي كنت جاي استولى عليهم، هيدا حقي. نطرت بيك 2 سنين تيرد لي مصرياتي. طالما ضميرك حي هالقد، كيف بتقبل يرهن لك معمل بيسوى 10 ملايين دولار مقابل مليون أو مليونين دينتو إياهم؟ المعمل ما بقى يسوى شيء مثل ما هو هلا، بس لما يرجع لكم رح يصير يسوى أكثر بكثير من 10 ملايين. من مصلحتك تكسد فيه. ما رح ناقشك لأنه ما رح أقدر أغير لك موقفك. المهم هلا وعد بيك إني ساعدك. بعفيك من وعدك. رح يزعل كثير بس يعرف إنك عم بتبيع ثيابك تتعيشي. عم بيعهم كأول مرحلة، بس يصير معي راس مال رح جيب collection جديدة. خليني أعطيكي راس مال، اعتبريه دين بتردي لي إياه مع الفايدة. مقابل إني أرهن لك المحل؟ مبروك.